روتين العنايه بالبشره مع لوزه اللزلوزه، قاعده من بدري بتنظف في رجلها الشمال وتسرح، وترجع تنظف في رجلها اليمين وتسرح، وانا بقى ابوظ لها الشغل، المس بقى الحتت اللي نظفتها يا عم، تقول له اوعى يا عم ايدك يا عم ما تبوظش الشغل يا عم، والله بص بقول لك ايه شيل ايديك دي. هعضك من صباعك والله، بص انا شيل ايديك كده ما تبوظش الشغل ده، ما حدش بيعرف يعمل الشغل ده. بصوا يا جماعه رجلي. تزق ايديا ازاي، بوظ لها الشغل بتاعها، معلش يا لوزه. والله يا جماعه لو عجبكم الفيديو ده دعموني بلايك، واكتبوا لي رايكم في تعليق، ومعلش على الضحك الكتير ده.